بديت مبتدئة، سمحوا لي الا غلطت في شي كلمة ولا شي حاجة. مرحبا بكم عندي في قناة شهيوات سعاد. غتشاركوني اليوم واحد الوصفة ربما راه كلكم كتعرفوها، وانا بغيت غنشارك معكم كفيته مع شوية ديال البطاطا ومطيشه. بسم الله على بركة الله. غنديروا مطيشه هي الاولى باش تشحر لينا مطيشه، وعاد نقطعوا البطاطا ونديروها، وديك الساعات غادي تشوفوا. بسم الله. نديرو شوية الزيت، غير زيت عادية، الا عندكم زيت العود ديروها. بسم الله. نديرو دابا غير شوية ديال الملحة على ما تهبط مطيشه، وعاد نديرو لي عاد نديرو التوابل. الطاجين ديال الطين زوين، مكاينش بحالو، كيزيد حتى هو اللذة، كيزيد البنه. نغطي على الطاجين. بسم الله. بصيله، نحط بصيله. تعرفوا الكفتة ولا بصله كتجي زوينة. ندير الريح. شوية ديال الكمون، تقريبا نص معلقه ديال الكمون. شوية نص معلقه ديال السكنجبير. نص معلقه ديال الخرقوم او القرقوم. شوية ديال الملحة، ماشي بزاف. اللهم يكون مسوس ولا يكون مالح. ويز المعلقة ديال البزار، ديال التحميره، شي معلقه صغيرة مع هذه صغيرة ديال التحميره. شوية ديال الخرقوم على حسب الذوق ديالكم، الا كتبغيو ديروه، ما كتبغيوش ما ديروش. انا كنديروه على حساب شو اللون وصافي. مع ولادي ما كيبغيوش ليا مرقه بيضاء. هانتوما المطيشه هي كتشحر. ندير التوابل. بسم الله. شوية ربيع، زبرة معدنوس مخلطين، شوية ديال الثومه، الثومه، غير رويس ديال الثومه، شوية ديال الكمون، شوية ديال السكنجبير، غير رويس المعلقة، راس المعلقة، معلقه ديال الخرقوم. خلاص حنا راه درنا الملحة، شوية ديال الابزار والفلفل الاسود، نص معلقه ديال التحميره، باش نحك مطيشه لحقاش هكا احسن من الحكوكه. غتقولوا لي علاش؟ غنقول لكم هكا تجي بنينه احسن من الحكوكه. مرحبا بكم عندي قناة ديال الجديدة، مرحبا بكم. قبلوا عليا بزاف، مرحبا بكم عندي. نخلطوا الكفيسه، خلطه مزيان، ونرجع نقطع البطاطا، نديرها حتى طيب البطاطا، ندخل فيها الطيب، عاد ندير الكفتة. راكم عارفين الكفتة دغيا كطيب. دابا بلا ما نطول عليكم بزاف، ندير البطاطا. تشحرت ليا هاد المطيشه، هاد الصوص ديال المطيشه هو تشحر. دابا غادي نزيد كاس ديال العنبه صافي، وغادي ندير البطاطا تطيب، ندخل فيها الطيب مزيان. هاد الساعات ندير بسم الله على بركة الله، بسم الله. صافي هاد الكويس ما غاديش نفوتو، غير يغلى ليا ونرجعو باش نديرو بطاطا. بسم الله. ها هي la sauce ديالنا تشحرات، شو تبارك الله كيفاش جات، واخا ما عطاش انا حكيتها ما والو، هانتي جات بحال اللي حكيتها. دابا غادي نرمي البطاطا ان شاء الله بحول الله. شحال لينا البطاطا وطيب. طيب لينا البطاطا ونرجعو باش نديرو الكفيته ديالنا. ايوا بسم الله. دابا طابت لينا البطيطه ديالنا، دابا غنديرو كفته. بسم الله. نديرو الكفيته ديالنا ان شاء الله بحول الله. ملي غادي ندخل فيها الطياب، نسيت قبيلة ما قلت لكمش غندير فيها البيض، غندير فيها حتى البيض. غديوه انا وليداتي بغيت نشاركها معكم حتى نتوما المبتدئات اللي ما كيعرفوش، اما اللي بحالي راه عارفين هادشي. غادي ندير كفته في الطاجين ونرجعوا لكم ان شاء الله. هانتوما ملي درت الكفتة وساليت ستفتها، غادي ندير شي ميكه بيضاء بحال هكا تكون نقية، وسدوا عليها هادشي اللي كنتو مزودين، سدوا عليها بحال هكا وجمعوها من هنا من الجناب باش ما تحركش ليكم. المهم ها الطاجين ديالنا وجد، قدموا لكم بالصحة والعافية وما شهيتكم فيه، واخا غير بيضات وكفيته وشوية ديال البطاطا. دعموني ب like abonner، دعموني ب like و abonner، اسمحوا لي. مرحبا بكم، يلا خليتكم على خير هاد الساعة.